สู้ ما تحبش نصور وجهي، قلت لك اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. عسلامة البنات، مرحبا بكم. رجعت لكم من جديد مع محويته ونهير جديد. خرجت انا وصاحبتي، خطفتني خطفين حاسيلو ما كنتش باش نخرج. يا اخي عشدت فيا صحيح. انا في وسط الجمعة الحقيقة ما نعملش برنامج جملة، اما جيت خرج على غفلة وتعدى نهير عسل وبالرسمي الحاجة اللي مش مبرمجيني لها هذيك هي اللي ديما تتعدى ما شاء الله. هبطنا لل centre-ville، شربنا قهوة، كاستي، كلينا ساندويتش على السريع، واسع، ضحكنا، لعبنا، فرغنا قلوبنا، حكينا، قعدنا نغير عسل ما شاء الله. قلنا merci merci سوسو، ربي يخليك ليا والله لا يحرمنا الناس وربي يخلينا لبعضنا. روحت للدار نلقى الوليدات متغششين شوية، روحوا من المكتب ما لقونيش. déjà انا كلمت ولدي الكبير قلت له راني خارجه مع صاحبتي وكل، في بالو عندهم فاتحة وكل. روحوا للدار نلقى متغشين شوية، قلت لهم سامحوني الخرجه جات على غفلة، اما هطا نعوضها لكم. حاسيلو دخلت للكوجينه، عملنا كعبه كيك، ضحكنا، لعبنا انا ووليداتي، وتعدت سهريه محليها ونهير محليه. ويا ربي يدوم علينا نعمه المحبة، والله لا يحرمنا من وليداتنا، والله لا يحرمنا من اصحابنا. وكما قلت لكم ان شاء الله ربي يخلينا الناس اللي نحبوهم يا ربي. عملت كعبه كيك متاع برتقان، حاسيلو اللي نلقاها عندي في الدار. عملت كعبه برتقان، قشرتها، نحيت لك الابيض، déjà حتى القشرة حطيتها، نحيت الابيض برك هذيك اللي لاصق في القشرة، حطيت قصيت كعبه البرتقان، حطيتها حار عظم، شوية سكر، شوية زيت، سكر vanille، خميره، حليب، حاسيلو. عملت لوليداتي كعبه كيك باش ينقصوا من الغش عليا. كيما قلت لكم نلقاهم متغششين. مسلسل الحقيقة اكثر خرجاتي انا ديما مع ولادي وراجلي، اما ساعات هكا تجي خرجه على غفلة ونخرج هكا. عديت معاهم وليداتي زا سهريه باهيه، عملت لهم كيما قلت لكم كعبه كيك وعملنا سهريه وجو محلاه. راكم تقولوا اش بيها تحط كيكة من غير ما تكيل بكيس. انا الكيس والفنجان و100 غرام و50 غرام ما نستعرفش بيها، كل شيء حاسيلو في راسي. نكيل كيكة، انا ديما نحط الفرينة كيكة ما نكيلش، زيت، الكل حقيقة ما نكيلش، ما نكيل حتى شيء. خاطر كعبة كيك عادية déjà هي ما فيها حتى شيء. وانا بطبيعتي الحقيقة عملت بزيت باش يبقى لي منها فطور الصباح، هكا في فطور الصباح واحد يلقى يحط حاجة وكا حاسيلو محليها لما مع العيلة ولمة الأصحاب ويا ربي بعد علينا الناس اللي ما تحبنيش والناس اللي قلوبها مش صافية من ناحيتنا. يا ربي خلينا أصحابنا ووليداتنا، اللهم آمين يا ربي في هالشهر الفضيل. والله العظيم ما أحلاه واحد كي يضحك ضحكة من القلب، كيف بالرسمي يتفرهد. من قلبه، سوي مع اولاده سوي مع صحابه، بالرسمي محلاها محلاها. like البنات، بالله like، اللي تدخل تحط like، commentaire، بجاه ربي. القناة راهي ما تكبر كان بيكم ومعاكم، وان شاء الله تشجعونا باش هكاكا نتشجع ونعملوا ما خير يا ربي، وان شاء الله ان شاء الله يا ربي. بالرسمي قناتي ما زالت جديدة وفي حاجة لدعمكم ولايكاتكم وكومنتارياتكم. البنات ما تنسونيش بالله، عايشكم. محليها ريحة البردقان في الكيك، بالرسمي كنخلط فيها حتى ريحة العظم تضيع جملة. ريحة البردقان غالبة مش normal، محليها ريحة بنينة على الاخر. باش نبدا نطبق بشوية زيت زيتونة ونصبها في الطبق، ندخلها للكوشة. هي جتني زوز الحقيقة كما قلت لكم، فطور الصباح هكا واحدة ياكلوها في السهرية الأولاد والأخرى تبقى لي لفطور الصباح. جوني زوز كعبتين عملت. الحقيقة توا وقت البرتقال نجمو نعملو منه كل شيء. بالرسمي أنا نحب ندخله في كل شيء، jus، كيك، نشيح زيت القشرة متاعو نخبيها، نشيحها ونرحيها ونفوح بيها، حتى الشيحة نفوح بيها. كل حاجة تتحط فيها القشرة متاع البرتقال ياسر تجي بنينة. تعجبني نكهة البرتقال، بنينة برشا. ماذا بيا في كل شيء، القوارص بصفة عامة، قارص، برتقال، عسيل، تعجبني النكهة متاعهم برشا. هذاك علاش نشيح ديما نكت منهم في كل شيء ندخلهم، حتى في البسيسة أنا البرتقال نشيح ونرحيه القشور متاعهم، تعطي نكهة ياسر بنينة، نحبه برشا. أنا الجازوز الحقيقة متاع ربي ما نحبوش برشا. ديما بنحب القوارص في الدار، برتقال، قارص، نعمل منهم زادا برشا أنواع متاع jus، توا نعملهم لكم إن شاء الله في القناة متاعي. كل مرة توا déjà أنا عملت مرتين ظهر لي نعمل فيهم، مرة عملت أنا ومرة عملت jus متاع القارص والبرتقال. إن شاء الله كل مرة نعمل لهم نوع حاسيلو يعجبني برشا، خير من الجازوز، خير من أي نوع متاع jus آخر. déjà هو vitamine C البرتقال باهي، قارص زادا باهي ديما، ونحب حاجة الدار ديما خير من كل شي ماذا بيا نعملو وحدي. حطيت لها رشة ملح، أنا حتى السكر ما نحطش برشا الحقيقة، ديما السكر ديما ماذا بيا ناقص، ما يعجبنيش الكيك اللي يبدا فيه برشا سكر. هكا نتعاملو ناقص، نعملو ناقص شوية ومن بعد نعديه بحاجة حلوة يجي ça va، قهوة ولا jus ولا أي حاجة تكون فيها سكر شوية تجي ça va. حطيت في الطبق شوية زيت زيتون، déjà الطبق ماهوش متاع كيك جملة متاع tarte ولا بيتزا ولا حاسيلو. أنا هذيك صغر طبق الحقيقة عندي، هاي قلت برا نعمل فيه، أما والله جيت محليها، جيت منفشة ومحليها وما لصقتش، جيت ما شاء الله. باش نكمل هذيا نصبها في الطبق وندخلها للكوشة، وإن شاء الله يا ربي نكون خفيفة الظل عليكم، وإن شاء الله تدعموني، وإن شاء الله قناتي تكبر بيكم ومعاكم، إن شاء الله تدعموني وتشجعوني. ندخلها للكوشة ويبقى لي شوية المعونة الحوسة، والله ما عنديش برشا déjà اللي حركت فيه وكل باش نغسلهم. هايك الكيكه متاعي حضرت، والله جات ما شاء الله ومنفشه وصفرة محليها، عندها couleur ياسر بنين يشهي، وريحتها محليها محليها. هايك وبالرغم قصيتها مازلت سخونة، اما ما شاء الله جات بنينة، والله يشيخوا عليها حتى الأولاد. تبقدوا بدهنتو بشوية زيت وكله، جات محليها ما لصقتش. هايك حتى ذيك جات ياسر بنينة. هايك ال couleur متاعها يشهي ياسر تحفون. هايك بالرغم كيما قلت لكم قصيتها مازلت سخونة، منفشة وسطها محلية. هسيلو البنات، تصبح على خير الناس الكل، وان شاء الله ليلتكم زينة، و bye bye بسلامة.